هي واحدة من الاثنين، لو انت تريد تودع وتوزع لنا الاملاك، لو احنا مسوي لنا سالفة مو زينة وتريد تعاقبنا. لا خالي، انتم ما مسوين مكسورة، انا جاي احس اجلي قريب. هاي شنو؟ محمد، محمد، ايش بيك؟ انت جاي تسوي؟ مو انا شنو اجالي اشعارين بنفس الوقت، اشعار بالفرح لان راح ناخذ حصتنا من ملك، واشعار بالحزن. على فراق خالي؟ لا، لان انتم هم راح تاخذون وياي حصة. انت بس اطمئن وخليك مرتاح، زين لو لا ما لك علاقة ان شاء الله. اهلا وسهلا بكم. اهلا بك يمه، يمه انصرف انصرف يمه. زين اختي وين شفتوها؟ وين عرفتوها واجيتوا تخطبوها؟ ها، اختك مو كانت طالبه بالكلية؟ اي. مو اكو سايق يوديها ويجيبها؟ اي. أه، والله خابره يبيع سيارته. جيبي انا اسوق لك، انا اسوق لك. شنو تسوق له؟ شنو ما عندها رجال؟ اذا وياك رجال ليش مخليها برا؟ انا رجلها. ها، انت رجلها؟ إيه، اليمنى لو اليسرى؟ انا كنت بعمرك اروح عن الشط العرب وعبر سباحة بهالبرد. انا البارحة كنت بشط العرب. ايه. لقيته يلطم من كذبك. اقول لك هذا قلبي بدا يلعب. ليش؟ ضايج ويريد يلعب، انت ايش عليك؟ اقول لك هو الحكي موجود؟ اي، بس مشغول هسه. لا لا، ما عندي شيء، بس اراوي العلاج. صدق كذب غير خطار وجايب له خروف يا اخوي. اذا مو الخاطر خاطر اخوك. ها، تعرف اخوي؟ طبعا، مو هذا شايله. اوقف خلي افتشك. يلا. ما شاء الله دخل خفيفة. اشر على الخروف. بعد انتم قرايب بيناتكم، انا رجال غير.